出来，把写好的选票会放到这个投票箱里。投票完了之后呢，他们会在这里蘸一下蓝色的墨水，表明呢自己已经完成了此次投票。记者在现场看到，来这里投票的民众并不是很多，在1个小时的时间内，只有不到30人。随后，记者又来到了大马士革大学投票点，这里的情况与上一个投票点截然不同。教学楼前的小广场上挤满了前来投票的学生，有部分学生举着国旗，高喊支持政府的口号。 لا هلق الانتخابات بشكل عام هي شيء اساسي بالحكومه السوريه، يعني ومن شان انه نثبت انه نحن دوله قويه ضد هالعدوان اللي عم بتعاني منه سوريا. مرشح عن محافظة القنيطرة لفتت نظري ببعض أفكارها بالشوارع، حاطة أفكار إصلاح، أفكار عن الوحدة الوطنية، عن مثل خطوات حل الأزمة، انطلاق من المواطن. لا ما بعرف، يعني لسه مش مقررين، مش متأكدين، في شوية حيرة، يعني محتارين شوي.